قبل أن أبدأ الشرح، أولا شاهدوا معي الصورة الأولى، هذه صورة أصلية. ثم شاهدوا معي الصورة الثانية، هذه الصورة معمولة بالذكاء الاصطناعي. إذن في هذا الفيديو نورمالمون الصورة المصغرة راهي واضحة والعنوان راه واضح. كيفاه نقدروا أو كيفية عمل الصورة المصغرة لكل الناس، يعني للمبتدئين ولغير المبتدئين، ودير صورة احترافية على الأقل تجذب أكثر ناس مقارنة بالصورة البسيطة اللي تقوم بها. حنا رانا في عالم الذكاء الاصطناعي، الصورة النمطية أو الكلاسيكية أو القديمة خلاص، الآن نحاول نتقدموا نديروا صور حقيقية أو صور معمولة بالذكاء الاصطناعي، خاصة قنوات القصص، قنوات التي تقدم رسوم متحركة، هذيك الفئة مليحة بزاف، من قنوات الطبخ جماعة. إذن أول حاجة حتشاهدوا معي الآن الموقع اللي راح نخدموا به، فقط بعض ملاحظات للمبتدئين. المواقع اللي نتكلموا عليها كامل ستكون تقريبا مدفوعة، ما كانش تقريبا موقع يمد لك شيء جميل أو شيء رائع بالمجان. لذلك فالطريقة اللي نخدموا بها هي عن طريق الجيميلات الوهمية. نتمنى ما نبقاش نكرر هذا الموضوع لأنه ممنوع في نظام اليوتيوب أن نتكلموا على هذه المواضيع، لذلك فحتكون بربي إن شاء الله هذه آخر مرة. الجيميلات الوهمية حنعطيكم الموقع اللي حتستعملوه هو تامب ميل، راح نكتبه لكم هنا تامب ميل، اكتبوا في جوجل برك حيعطيكم جيميلات وهمية، راح يجيك فيهم الكود تاعكم وراح تستخدموها، او عن طريق اضافة تامب ميل، اضافة في جوجل كروم، وتبي تخدموا به كما نخدم به انا بهذه الطريقة. نديرو شونجمون هنا ونديرو كوبي هنا وتجيك الرسالة، تكليكي هنا وتخرجك الرسالة كما راح نشوفوا دركا. إذن لماذا الجيميلات الوهمية؟ لأن هذه المواقع تعطينا تجربة مجانية. مثلا يمكنني في جيميل واحد أن أستعمل مثلا صورتين أو 3 صور أو 5 أو 20، يعني كل موقع كيف يخدم. مثلا هذا الفيديو يعطيك محاولات 3 أو 5 كحد أقصى، ثم يغلق، يعني الجيميل لا تستطيع حتى تدفع المال. الطريقة إذن سهلة جدا، ما عليك فقط أنك تحاول أن تفتح جيميل آخر وهمي تعيد التسجيل، وجيميل آخر وتعيد التسجيل. في حالة ما إذا تم رفض عليك فتح متصفح خاص، استعمل متصفح الدارك ويب أو متصفح الانترنت المظلم، وتقوم بمسح الذاكرة الخاصة بالمتصفح، هكذا تستطيع أن تستعمل الموقع عدة مرات بدون حدوث أي مشكلة أو التعرف على الأدرس الخاصة بك أو العنوان الخاص بك. هذه باختصار. إذا ندخل مباشرة للموضوع. إذن هذا هو الفيديو، إذن هذا هو الموقع، يسمى playground.com. هذا هو الاسم، حتلقاو الموقع رابط نتاعو في أسفل صندوق الوصف وفي التعليقات. كيف نستطيع عمل صورة مصغرة جذابة لأي شيء من هذا الموقع؟ أنا مازال ما جربتوش كاملا، لكن جربت الشيء اللي نحتاجه. إذن أول شيء راح نلاحظوا بأنه نكليكيو في هذا المكان هذا، أو نكليكيو في هذا المكان على اليمين، أو نكليكيو على هذا. نحن نحاولوا نضغطوا مباشرة على هذه الجملة هذه، يعني تسجيل الدخول log in، نكليكيو عليها حتخرج لنا هذه وش معناتها. إذا حبيتوا تسجلوا عن طريق الجوجل سجلوا عن طريق الجوجل، ما كانش مشكل. فوالا إذا خرجت لكم حتخرج لكم أسفل على لاغوش أو اليمين، ديروا log in. إذا هنا كما راكم تشاهدوا حنختاروا الثالثة، الجملة الثالثة continue with email. ماهيش تسجيل عن طريق الجيميلات الخاصة بكم، ما ننصحكمش، لأنه كما قلت لكم حنديروا محاولات كثيرة، يعني حنحيو الجيميل هذا نديروا جيميل وهمي آخر. أما إذا حبيت تجرب بجيميل خاص بك تكليك هنا وتربطه بالجيميل الخاص بك الرسمي. إذا حنستعمل continue with email التروازيام حتخرج لكم هذه. راح نجيبوا الجيميل الوهمي تاعنا كما راكم تشاهدوا. اخترت، يعني كيف درت أنا هذه اللقطة هذه عن طريق إضافة تامب ميل، إضافة في جوجل كروم، هي إضافات، تكتب برك إضافة جوجل كروم أو تكتب إضافة تامب ميل في جوجل حتخرج لك هذه الإضافة، قم بإضافتها حتخرج لك هنا. ثم ندير continue، ثم تعطيني entry code، نروح للجيميل الوهمي، حنضغط على inbox هنا، أو الجيميل الوهمي إذا كنت فاتحه كموقع فقط دير ريفرش أو إعادة صفحة يخرج لك بالطريقة هذه. راح نضغط على ريفرش هنا، فوالا حتى ينتهي، راح تخرج الجيميل الخاص بنا هنا.
حيعطينا الرقم. إذا إما تهز هذا الرقم، تهزو كنترول سي ونروحوا لهنا ونديروا كنترول في كونتيني ونفعلوا الحساب، ولا نضغطوا على هذا الرابط مباشرة ويذهب إلى الموقع يقوم بفتحه مباشرة كما راكم تشاهدوا. الآن أصبح مفتوح. ننزل الأسفل على لاغوش، راح كليكيو هنا حنلقاو باللي راه مفتوح هذا الجيميل. إذا حبينا نزيدو نعاودو نفتحو جيميل وهمي آخر ونستعملو هذا الموقع، نديرو لوغ اوت، نعاودو نخرجو نعاودو نسجلو بنفس الطريقة. إذا هذه هي الطريقة باش ما نطولش بزاف. إذا الواجهة هذه هي، تلقاو على اليسار create my design shared with me، يعني بارتاج أو مثلا صوري، وهذه create. ببساطة خليكم من هذه، راح نشرحو هذه. راح نعطيكم فكرة برك يا جماعة للموضوع الارت قبل نروح للصورة المصغرة. أصحاب القنوات القصص روحوا الارت، هذه ارت كليكيو عليها حتخرج لكم مثلا لي موديل، حتخرج لكم اشكال كثيرة جدا، اشكال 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 اشكال. مثلا عجبتني هذه نضغط عليها. اول شيء مثلا انا احتاج صورة تكون على شكل اليوتيوب، واذا حبيت تخدم قصص في التيك توك نخليوها كيما هكذا، ما كاينش مشكل، يعني كيما تحب. اذا تحب تغير الشكل تاع الصورة هذه باش تناسب الفيديو تاعك، تكليكي على ري سايز هنا، نكليكيو عليها راح تخرجنا الشكل تاعنا تاع اليوتيوب تاع التيك توك وغيرها. انا نخرجوا تاع ساز ناف تاع اليوتيوب اللي تجي لتحت، نكليكيو عليها اوتوماتيكيا سيقوم بتحويل هذه الصورة على شكل اليوتيوب. اذا حبيتوا تخليوها على شكل تيك توك خليوها على شكل تيك توك، لكم كل الحرية. موقع رائع جدا لصناعة صور مصغرة بالذكاء الاصطناعي وتكون حصرية ملكك. اذا حيعطيك الجملة لتحت بالعربية او باي بلغة اخرى تقدر تكتب. انا مثلا اريد حنكتبه بلغة عربية باش نبين لكم اهمية الموقع هذا. تقدر تقول له مثلا شونجي تكست، لانه نقول له اكتب لي تكست، مثلا شونجي التصويرة او رومبلاسي حاجة، رومبلاسي لي هذه الكلمة هذا القط. انا لا، انا حنقول له مثلا قط اسود ولا قط ابيض نديرو قط ابيض مثلا مع كلب اسود مع تنين كبير لونه احمر. مثلا انت عندك فكرة في قناة الطبخ وحنعطيكم كيف ديروها. تكتبوا مثلا صحن دجاجة محمرة فوقها قمر او فوقها اي فكرة، حنجربوها مع بعضنا. قط ابيض مع كلب اسود مع تنين كبير لونه احمر. راح نديروا كرييت، نشوفوا ترى اسكو حيطبق لي الكلام هذا ولا لا. اذا طبق لي هذا الكلام اذا ننصح الجميع باستعمال هذا الموقع، وحتى اذا لم يطبق الكلام جيدا فعليكم بالمحاولة عدة مرات حتى تظهر الصفحة أو تظهر الصورة جيدة. إذا لم تظهر استعملوا اللغة الإنجليزية أفضل وأسهل من اللغة العربية. إذا كلب قط أبيض، هذا هو القط أبيض مع الكلب أسود، هذا الكلب أسود مع تنين كبير لونه أحمر. كما تشاهدون الصورة ظهرت، إذا راح نزيد مع خلفية مطبخ. اوكي اي خرجت التصويره، كاينش مشكل، خرجت عادي خلاص. حتشوفوا بالدليل يا جماعه، مانيش نكذب عليكم، انا كي نقول لكم اني نفوت ساعات وساعات باش نبحث على افضل شيء باش نعطيه لكم. انتم مثلا ساعدونا باللايكات او بالمشاهده الكامله على الاقل، حق ما نتعبوا ونضيعوا في جهدنا ووقتنا باش نبحثوا. تلاحظوا بلي دالي خلفيه مطبخ، لو كان قدرت نديطاي اكثر قال مطبخ وراءه كذا وراءه كذا وكذا. كما راكم تشاهدوا دالي فوتو اخرى، التنين موجود والقطة البيضاء موجود والقط الأسود. أصحاب القصص إذا حبيت تدير قصة على كلب أسود وقطة بيضاء وتنين مثلا، هذه فكرة قصة. من بعد وش راح تدير؟ مثلا تروح لهنا، على بالي حنخرجوا شوي من الموضوع لكن باش ما تروحيش الفكرة كيفاه دركا نديروا قصة. حنروحوا للشات جي بي تي أو نروحوا لأي موقع، جربوا الشات جي بي تي، نكتبوا له مباشرة بدون أي خبرة، نكتبوا له أريد كتابة قصة وش فيها 3
شخصيات: كلب أسود وقطة بيضاء وتنين أحمر كبير. نكليك اونطري، ما قلت له ولا شيء. اذا حبيت تخرج احسن نتيجه لازم تشرح له اكثر شيء القصه تاعك. راح يخرج لك العنوان: رحله البقاء، القصه في غابه سحريه نائيه عاشت 3 مخلوقات مختلفه تماما عن بعضها، الكلب الاسود القوي والشجاع الذي كان يحرس المنطقه، وهكذا. انت واش تدير الان؟ تروح تجيب هذه الصوره تاعك او تخلق عده صور. فوالا وين راحت؟ هاي هنا. تروح تجيب هذه الصوره وتخلق منها هذه الصور، يعني تحاول كل مره تغير. يعني مثلا انا خرجت هذه، نزيد نعاود ندير كرييت، نزيد نعاود ندير كرييت. على الاقل نخدم 3 أو 4 صور لو ماكسيموم حق الجيميل واحد على الاقل على الاقل. ننتظروا شويه باش نعطيكم فكره كيف تقدروا ديروا قناه. فوالا زاد خرجي شكل اخر او صوره اخرى، مثلا تلم 3 ولا 4 صور وتروح لهنا ودير تعليق الصوتي الخاص بك بالميكروفون احترافي شويه ولا الصوت مليح والخلفيه تاع رسوم متحركه. واذا قدرت هذه الصوره تديها للمواقع اللي تحرك الصور المصغره افضل بكثير، حتى تطور نحت وتخلق يعني محتوى ملكك. في غابة سحرية نائية عاشت 3 مخلوقات مختلفة تماما عن بعضها، الكلب الأسود القوي الشجاع. بهذه الطريقة هكذا تولي تقدر تدير تعليق الصوتي وتقدر تدير فيديوهات تخدم بها في التيك توك أو فيسبوك أو اليوتيوب، تكون محتوى حصري نسبة كبيرة جدا. إن شاء الله راح يقبلوك، ما كانش مشكل. علاش؟ لأنه الصورة المصغرة هي ملكك لأول مرة ستنشر، ولأنه التعليق هو ملكك صوتك، ولأنه فيها مونتاج وفيها تعديل وفيها يعني فيها حاجة جديدة وفيها قصة باستخدام الذكاء الاصطناعي يعطيك القصة بسيطة وتقدر تطول فيها كما تحب، أو تجيب قصة قديمة وتعود تركب الشخصيات فيها. إذا هذه فكرة. بعد ما نخلص تقول لي أمين الآن كيف راح نتحمل هذه الصورة؟ نكليك على اكسبورت هنا، راح تخرجي داونلود كما راكم تشاهدوا تحميل، نكليك عليها تحميل. إذا راح تحمل هذه الصورة كما راكم تشاهدوا. الصورة تم تحميلها في هذا المكان PNG، يعني الجودة عالية جدا كما راكم تلاحظوا، الجودة راهي جيدة أو عالية. هذه هي زعما الصورة تاعنا هنا. إذا هذا الموقع يخدم بهذه الطريقة. كيف نديرو؟ نروحوا اكسبلور هنا، نروحوا للخطوط هذه نكليكيو عليها نديرو كرييت. الآن راهو عندك بزاف أشياء هنا. حنا كي نستعمل الارت. الآن حنستعملوا الصورة المصغرة. ندخلوا في الموضوع تاعنا، سمحوا لي طولت عليكم لكن هذه للضرورة. نكليكيو على الورقة البيضاء هذه، نكليك عليها تخرج لنا هكذا. تخيلوا معي نكليك على الزائد هذه، راح يخرج لي مجموعة صور. مثلا راح نشوف الصور الخاصة بي أنا. مثلا نختار مثلا أحد الصور الخاصة بي. مثلا نختار أحد الصور الخاصة بي. مثلا نشوفوا الصورة هذه ترى يعني حاجة مختلفة خلاص، باش ما نروحوش حاجة يقولك أمين ويغش. هذه الصورة نكليكيو عليها نشوفوا ترى واش يقدر يخرج منها. راح يبقى ياناليزي فيها، ماهيش راح تطول، وهذه الحاجة المليحة في الموقع ما يطولش. سيتو لك الانترنت تاعك مليحة شوية. ركزوا معايا، مانيش راح نطول ان شاء الله في الفيديو هذا، نحاول الماكسيموم نعطيكم معلومات كافية. تجيبوا اي تصويره تحبوها، اي تصويره تصوروا تصويراتكم نتوما، تصوروا مطبخ، اي حاجه تصوروها لست سيئه. تلاحظوا واش خرج لي هنا؟ خرج لي شخص اخر، راكم تشاهدوا خرج لي شخص اخر. تخيلوا هذا الموقع واش يقدر يدير، ويخرج لي مجموعه اشكال هنا. وفي نفس الوقت نقدر نضغط على ريسايز ونقدر نختار اليوتيوب مثلا، وراح يزيد يعاود يموديفيها يديرها لي بالعرض. لاحظوا بلي خرج لي شخص جديد خلاص بالدرابو تاع الجزائر من لورا، رغم انه درابو غلط شويه لكن فيها اخطاء يعني فيها كتابات. المهم تخيلوا لو كان نديروا مطبخ شيء مادي. تلاحظوا بلي عاود دار لي درابو جزائري. نقدر هذه نخبيها بالفوتوشوب تعديلات باش ما تخرجش، ما نبيش مش كاتب هنا. فلكن الشخص خرجوا لي هو كاصطناعي يعني كما راكم تشاهدوا. اذا على كل حال نعاود نرجع هنا نديرو كرييت، نديرو فكره اخرى. نكليك هنا. نتوما واش ديروا الان باش تخدموا الصوره المصغره تاعكم؟
تجيبوا الشكل تاعكم او شكل شخص اخر ولا شكل مطبخ اللي عندكم. تصوروا مطبخ تاعك لو كان ما عندوش معنى المطبخ تاعك. نعطيكم مثال نعطيكم برك. مثلا نشوفوا هذا الصورة تاعي انا مثلا. هذا نديرو كأنه مطبخ نديرو اوبن. صورت انا مطبخ ولا الوجبة تاعي. شاهد معايا كيفاه يقوم بتحويل هذه الصورة إلى صورة مصغرة مختلفة تماما يمكنني أن أستعملها في قناتي في اليوتيوب. على قلت لكم إذا كان تحملوا صور مطبخ من جوجل وتعاودوا تحطوها هنا. فاهمين الطريقة؟ تجيبوا صور مجانية من جوجل ولا من بيكسلز ولا من أي موقع. صورة عجبتكم تلوحوها هنا ولا تحبوا نجربوا خير. أوكي شوفوا واش خرج لي شخص آخر تماما. راكم شاهدين؟ خرج لي شخص آخر تماما. راح نكليك على مثلا هذه عجبتني هذا الكوتي هذا منا في الصورة المصغرة. عجبتني هذه التمبليت الحمراء رغم نشوف كيف خرجني. نكليك على هذا وش يصرى. خرج لي هذه كيما راكم تشاهدوا. واش ندير هنا مثلا انا عجبتني حوايج هنا. واش ندير نكليك هنا حيخرج لي شونجي تكست. نكليك على شونجي تكست راح تكتب اوتوماتيكيا تو مثلا امين نزار. راح نجربوا نكتبوا بالعربية امين نزار. فوالا نديرو كرييت. اسكو حيغير لي اسمي يحطوه لي هنا ولا لا. جربوا عندكم محاولات كثيرة وتقدروا ديروها في الفوتوشوب وتحطوها هنا وتمسحوا هذه وتغيروها ويكون عندكم كتبتوا في الاحمر هذه في التمبليت. يعني تقدروا ديروها في الانشوت تطبيق الهاتف انشوت. انا المهم عطيتكم الموقع. اذا ما قدرش يديرها لي راح نزيد نكتبها له باللونجلي. بالعربية ما عرفش يكتب نكتبوها حتى بالحروف اللاتينية امين نزار. نديرو كرييت. اذا ما قدرش معناتها تقدر ديروا برك الصوره المصغره الاصليه تاعكم وتعاودوا تموديفيها تكتبوا فوقها في الانشوت. هذا مكان هكذا تولي عندكم صوره مصغره خاصه بكم. وراح نجربوا صوره الطبخ ما بين هو يشارجي منها حروف البيكسلز بالانجليزيه. كتبها لي نورمال امين النزار. لاحظوا باللي غيرها لي وغيرها لي هنا وغيرها لي هنا امين النزار. لذلك فانتم خذوا راحتكم في هذا الموقع. اذا هذا هو الفيديو تاع اليوم خاصه لاصحاب القصص والصور المصغره اللي يديروا كوميكات. لكن ان شاء الله مستقبلا راح نزيد نبحث اكثر على مواقع افضل بكثير من هذه كبدايه برك. جربت الشرح تاعها. ان شاء الله مستقبلا راح نشرحوا اشياء جديده. سلام.